بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كان عندك غسالة ملابس وحاب تحولها من خط 110 أو 220، أول نقطة هي تتأكد هل الغسالة تشتغل خطين أو لا. فهذه تشتغل خطين، فكل اللي عليك تفك الغطاء هذا وراح تحصل مكان تغيير الأسلاك. راح تحصل الأفياش وسط كيس موضوع بالشكل هذا لحمايتها من الموية. راح نفك الكيس. هذه الأسلاك بعد فك الكيس. بالنسبة للغسالة الهيتاشي هذه فتختلف عن السانيو. السانيو تستبدل فيش واحد فقط، هنا راح تستبدل فيشين. الفيش هذا 220 راح يركب هنا بدل هذا 110، وأيضا هذا راح ينفك مكتوب على 110 ويتركب هذا 220، لأن التوصيل هنا يختلف، هنا الأول مع الثاني، بينما إذا شبكنا هذا راح يكون الأول مع الثالث. تم توصيل سلك 220 بدل 110، وهذا أيضا تم فصل 110 وتم تركيبه 220. فبكذا تشتغل الغسالة على 220. طبعا بعض الغسالات تكون خط واحد، إذا خط واحد ما راح ينفع فيها تحويل، لابد من محول أو تغيير الجهد في نفس الفيش. يتم إرجاع الأسلاك في الكيس من أجل حمايتها من الماء. وأيضا تم استبدال الفيش بثلاثي. طبعا هذا العادة هو 220، لكن ممكن يكون عندك 220 وهو ثنائي. في الافضل دائما يكون فيشك جميعها 220 وتكون ثلاثيه 13 امبير. ارجو ان اكون قدمت ما فيه الفائده، ولا تنسى الاشتراك في قناه الصيانه المنزليه.